أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره. ما شاء الله خوبصورت. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم بارك. قال معاذ الله قال معاذ الله. سبحان الله बहुत खूबसूरत. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. سبحان الله ما شاء الله واجب साडा दा घर पूरा हो गया. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. سبحان الله سبحان الله. जिंदाबाद कारी साहब जिंदाबाद. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. खूबसूरत खफी में खूबसूरत जारी. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هئت لك وقالت هئت لك قال معاذ الله. ما شاء الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. سبحان الله. بارك الله فيك. اللهم زد فزد. اللهم زد. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. سبحان الله. وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. क्या बात है कारी साहब क्या बात. अल्लाह खुश रखे. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه
ما شاء الله ما شاء الله. ولقد همت به وهم بها ولقد همت به وهم بها ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه عبادنا المخلصين. اللهم بارك له وصل عليه وسلم عليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. واجبة واجبة. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله مولانا العظيم.